السلام عليكم خوتي خواتاتي بنياتي وليداتي، لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير والصحة جيدة يا ربي. بغيت نشارك مع وليداتي وبنياتي وخوتي خواتاتي الغدا ديالي. توحشت اخوتي، نلوح لكم شي فيديو وتشوفوه. دعموا القناة ديالي، ديروا لي like و abonner واشتراك. الله يحفظكم ويخليكم دائما فرحانين وضاحكين وراكم عزاز وغاليين. غندير اخوتي هنا بطاطا سلقتها وشرملتها، درت لها المعدنوس ودرت لها اخوتي البصله وشوية ديال البزار وصلت عليها شوية ديال الحامض والزيت والملح. هذا اخوتي شديت الفلفله، درت الشلاضه ديال الفلفله ومطيشه وشوية المزاود، قطعت فيها المزاود والمعدنوس. هذا اخوتي التفاح، الله يحفظكم ويستركم. انا غنحط الغدا ديالي ونشارككم مع اخوتي، والله يحفظكم ويستركم ربي، راكم عزاز وغاليين. وخليكم مع امكم حسنين. غنقاد الغدا ديالي والله يحفظكم ويستركم. واش غنقول لكم، راكم عزاز وغاليين، راكم تاج فوق راسي اخوتي. هانتوما اخوتي هذا هو الغدا ديالي، الخبز ديال الدار اخوتي. كنقول لكم ما كاين ما احسن من الخبز ديال الدار، يلا طيبته دابا نيت باقي سخون. ايوا اخوتي هذا هو الغدا ديالي، والله يحفظكم ويستركم، وراكم عزاز وغاليين اخوتي. هذا اخوتي دوك القناصي ودوك الجناوح ديال الدجاج والدغميره بالبصله والثومه والربيع، بحال شغل يديكم اخوتي. والله يحفظكم ويستركم، وراكم عزاز وغاليين اخوتي. كنقول لكم السلام عليكم.